الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبق نمبر 17 مدات. مد کے معنی دراز کرنا اور کھینچنا ہے. مد کے دو سبب ہیں، ایک حمزہ، دو سکون. مد کی 6 اقسام ہیں، ایک مد متصل، دو مد منفصل، تین مد لازم، چار مد لین لازم، پانچ مد عارض، چھ مد لین عارض. ایک مد متصل. حروف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہو تو مد متصل ہوگا، جیسے جاء. دو مد منفصل. حروف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہو تو مد منفصل ہوگا، جیسے فی انفسکم. مد متصل اور مد منفصل کو 2، 2.5 یا 4 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے. تین مد لازم. حروف مد کے بعد سکون اصلی، سکون شد ہو تو مد لازم ہوگا، جیسے جان. چار مد لین لازم. حروف لین کے بعد سکون اصلی ہو تو مد لین لازم ہوگا، جیسے عین. مد لازم اور مد لین لازم کو 3، 4 یا 5 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے. پانچ مد عارض. حروف مد کے بعد عارضی سکون ہو، یعنی وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو جائے تو مد عارض ہوگا، جیسے مسلمون. چھ مد لین عارض. حروف لین کے بعد عارضی سکون ہو، یعنی وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو جائے تو مد لین عارض ہوگا، جیسے شفتین. مد عارض اور مد لین عارض کو 3 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے. مدات کے ہجے اس طرح کریں، جیسے جیء، جیم یا زیر جی، حمزہ زبر ا، جیء. ضالن، ضاد الف لام زبر ضال، لام دو زبر لن، ضالن. جاء، جیم الف زبر جا، حمزہ زبر ا، جاء. جیء، جیم یا زیر جی، حمزہ زبر ا، جیء. واللائی، واو لام زبر ول، لام کھڑا زبر لا، ولا، حمزہ یا زیر ای، واللائی. سیئت، سین یا زیر سی، حمزہ تا زبر ات، سیئت. اولئک، حمزہ پیش او، لام کھڑا زبر لا، اولا، حمزہ زیر ای، اولائی. کاف زبر کا، اولئک. حدائق، حا زبر حا، دال الف زبر دا، حدا، حمزہ زیر ای، حدائی. قاف زبر قا، حدائق. قروء، قاف پیش قو، راو پیش رو، قرو، حمزہ دو زیر ان، قروء. اولیاء، حمزہ واو زبر او، لام زیر لی، اولی، یا الف زبر یا، اولیاء، حمزہ زبر ا، اولیاء.
بما أنزل با زير بي ميم ألف زبر ما بما همزة نون پیش بما زا زير زي لام زبر لا بما أنزل قالوا آمنا قاف ألف زبر قا لام واو پیش لو قالوا همزة كلا زبر قالوا ميم نون زبر من نون ألف زبر نا قالوا آمنا يا أرض يا كلا زبر يا همزة را زبر يا ضاد پیش أضو يا أرض هؤلاء كلا زبر همزة پیش هاء لام ألف زبر لا هؤلاء همزة زي هؤلاء يا بني إسرائيل يا كلا زبر يا با زبر با يا با نون يا زير ني يا بني همزة سين زير را ألف زبر را إسرا همزة يا زير إي لام زبر لا إسرائيل يا بني إسرائيل ضالا ضاد ألف لام زبر ضال لام دو زبر لن ضالا دابة دال ألف با زبر داب با زبر با دابة تادو زيتين دابة الآن همزة لام كلا زبر همزة كلا زبر نون زبرنا الآن الذكرين همزة ذال كلا زبر ذال زبر ذا ذا كاف زبر كا رايا زبر ري الذكري نون زيني الذكرين جان جيم ألف نون زبر جان نون دو پیش نون جان مدهامتان ميم دال پیش مد ها ألف ميم زبر هام مدهام ميم زبر ما مدهام تا كلا زبر تا نون زيرني مدهامتان أتحاجوني همزة زبر تا پیشتو أتو حا ألف جيم زبر حاج أتحاج جيم نون پیش جون نون يا زيني أتحاجوني كافة كاف ألف فا زبر كاف فا زبر فا كافة تدو زبرتن كافة الحاقة همزة لام زبر حاء ألف قاف زبر حاق الحاق قاف زبر قا الحاق تا پیشتو الحاقة والصافات وصاد زبر وص صاد فاكل زبر صاف والصاف فاكل زبر فا تذبتي والصافات حاجوك حاء ألف جيم زبر حاج
جيم واو بيش جو حاجو كاف زبر حاجوك وحاجه واو زبر حاء ألف جيم زبر حاج جيم زبر جا وحاج ها ألتا بيش هو وحاجه تحاضون تا زبرت حاضات كلا زبر حاض تحاض ضاد واو بيش ضو نون زبرنا تحاضون يحادون يا بيشو حاء ألف دال زبر حاد يحاد دال واو بيش دو نون زبرنا يحادون أن يتماسا همزة يا زبر أي يا زبر يا أي تا زبرتا أية ميم ألف سين زبر ماس سين زبر سا أن يتماسا ولا الضالين واو زبر لام ضاد زبر لظ ولظ ضاد ألف لام زبر ضال ولا الضال لام يزل لي نون زبرنا ولا الضالين وقف ولا الضالين يا أولي الألباب يا كلا زبر يا همزة بيش أو يا أو لام لام زل يا أولي همزة لام زبر ال با ألف زبر با يا أولي الألباب با زر بي يا أولي الألباب وقف يا أولي الألباب يتساءلون يا زبر يا تا زبرتا يتا سين ألف زبر سا يتسا همزة زبر أ يتساء لامو بيشلو نون زبرنا يتساءلون وقف يتساءلون رب العالمين رب زبر رب لام زير بال رب عين كلا زبرعة رب الع لام زبلة رب العال ميم يا زير مي نون زبلنا رب العالمين وقف رب العالمين خوف خاو زبر خو فادو زير فين خوف وقف خوف قريش قاف بيشقو رايا زبر ري قري شين دو زير شين قريش وقف قريش